كورونا، سير سير بقى في الدار. كورونا لا. اش كنديرو هنايا؟ نتوما هنايا جالسين في الدار، جالسين في الدار العفاريت ولا خارجين؟ جالسين في الدار. انا عارفكم كلشي يبقى في الدار باش نحميو راسنا ونحميو والدينا والناس اللي قراب علينا. سي تري ديفيسيل حيت حنا دابا الدوله كتحارب الجهل، كتحارب الغباء والوباء. جيسبر ان هادشي ما يطولش ونرجعوا للحياه العاديه كيف ما كنا. نسد لا بارونتيز. الوغ فينالمون فرحان. علاش؟ حيت من بعد شحال 3 سنين تقريبا ديال التماره وديال التحوفير وكذا قدرت ناخذ فينالمون رونينغ اس جديده. هذه ستاندار فيرسيون، كاينه فيرسيون اسونسيال. فيرسيون اسونسيال هي تحت من ستاندار. لا مارك اللي مشهوره بزاف عند اي واحد كيدير لا فوتوغرافي، اي واحد كيدير لا فيديوغرافي. المهم كيف ما قلت لكم 3 سنين راه ماشي غير هذه، خديت حتى سوني اسات 3 مي باقي خصني ناخذ اوبجيكتيف دابا مع كلشي ساد، دونك ما نقدرش نصور بها. مي غنهضروا عليها حتى هي فيديو اخر ان شاء الله. المهم طلعنا لبرا خصها تطلع. نرجعوا لدي تي اي. دونك الفيديو غيكون انبوكسينغ. الوغ غادي يكونوا جوج ديال لي فيديو على رونينغ اس، حيت كاين بزاف ما يتقال وما بغيتش نجمع كلشي في فيديو واحد. غادي نحلوا البوكس نشوفوا شنو فيه، غادي نهضروا على رونينغ، على البري ديالها، منين تاخذها الا بغيتي، الفرق بينها وبين ستاندار، بين هاد ستاندار وبين الفيرسيون اسونسيال. الفيديو فيه كوتي تيوريك، والفيديو الجاي ان شاء الله اللي غادي يكون ابري هاد لو كونفينمون هذا غادي يكون كوتي براتيك. دونك اول حاجه لا بوكس هي هادي. Déjà c'est de la qualité. Donc أول حاجة كتجي في هذا البواتي هذا. هذه ديجا هذه هي الكيس ديالها. دونك شوز كي ديجا تري بيان. رونينغ ام ما كانش عندها ديجا. الا قلت لكم خصها اون فاليز باش تهز رونينغ ام، خصك تخلص عليها في المطار، خصك دير شحال وثقيله وما تقدرش تهزها في الطوموبيل الا كانت بوحدها، خصك طوموبيل كبيره. المهم داخله في داكشي اللي فريمون سينيماتيك اللي خصو لوجيسيك كبير. مي هذه سميتي الفاليز تقدر تهزها معاك فيما بغيتي، دير معاك فيما بغيتي وما ثقيلاش بزاف. دونك نشوفوا شنو كيجي اخر. Alors هنايا جو بونس كاين حتى رونينغ اس هذا ديال ان ذا بوكس. شنو فيه لي زاكسيسوار؟ هذا ديسكليمر اند سيفتي جايدلاينز، وهذا كويك ستارت جايد. دونك هادشي غير الجيد ديجوزاسيون والعيبات. كيف ما كان الحال غادي نخليوهم عندنا ما تعرفش شنو كاين ابري. الوغ هاد لا كاليتي واش فرشي قاصح، المهم شي حاجه بحال هكا. المهم الكاليتي ديالو زوينه و قد صبر راك مخلص فلوس. دونك باش نحلوها سي با واش كيبان لكم ولا لا. دونك عندها القفاله بحال هكا تري واحد سخيفه اي فوالا. ما عرفتش كنبقى نشم هادشي بزاف. المهم هادي هي رونينغ. هادو هما لي زاكسيسوار اللي فيها. داكشي واو، داكشي بيان ارونجي بيان بلاسي في العيبات ديالو، كلشي محطوط في بلاصتو، داكشي متيول اختي. اول حاجه غادي نمشيو لها هي هاد تريبود تقريبا، ولا نقولوا لا باز ديال رونينغ. حيت الا ما كايناش هادي و على فوا يعني هي منين كتشدها باش تخدم بها. انا غنوريكم ابري. وهنايا كتجي لا باتري ديالها باقا بالميكا.
دونك حاجه مزيانه اخرى الباتري ديال رونينغ اس يعني داخله في لاكسيسوار، ماشي شي حاجه اللي خاصك تحيدها وتحطها في الشارج وتردها ولا شي حاجه بحال هكا. دونك كنشدو هادي بحال هكا، نجيبو هادي بحال هكا اي ابخي شحال قلت لك من هنا كتشدها. دونك كتخدم بها هكا كومسا كيبقى لك هنايا هاد الصبع باش تقدر تخدم بديك لي بوطون ولي مود اللي كاينين في الرونينغ اكسيتيرا. قبل ما ندوزو للرونينغ وندوزو للموتور وكذا هادي، دونك يجي واحد لو بتي ساك ما عرفتش بوشيت صغير اللي فيها لي زاكسيسوار لي كابل ديال الشارجور، كابل ديال الفولو فوكس، كاين دي زاكسيسوار دو بلوس او كاو توفر لك شي فيس ولا شي حاجه. دونك شوز كي ديجا تري بيان. دونك الله مخلص راسك خليني نشرب. الوغ هنا الفلوس فوالا. دونك هذه هي هذا هو القلب، يعني 3 موتور، 1 2 3 تشدو شي لعب. وهذا الموتور ديال فولو فوكس، مي انا صراحه ما كنخدمش به وما كيخدمش في كاع لي زوبجيكتيف. داكشي علاش ما كنبغيش نحول عليه، مي كنخدم اوتو فوكس ديال الكاميرا. كتجي هادي هنا اي ابخي نمشي هنا كلشي فوالا. وكاين هنايا هاد اللعيبه باش كنسدو، سمحوا لي هادشي خارج على السيطره. شحال غادي ياخذ لك هادشي؟ كان سكوند بحال هكاك ميم با. دونك غادي يبقى لك حاجه وحده هو تيكيليبري الكاميرا ديالك. هي اوبيراسيون ماشي مانيبيولاسيون، ماشي حاجه اللي صعيبه بزاف، مي كياخذ داك الوقت في الاول باش تحفظ لي ميزور اللي خاصك دير، باش تعرف لو بوا ديال الكاميرا ديالك. دونك ديجا كتقدر تهز واحد لو بوا ديال 3.2 كيلوغرام. دونك اي كاميرا تقريبا تقدر تهزها، سوف دوك لي كاميرا ديال السينما وداكشي اللي كبير شويه ما غاديش تقدر تهزو. اوترومون كو شنو كيجي في البوكس، كيجي هذا الادابتاتور ديال باش تشارجي لي كابل كاينين في ديك البوشيت الصغيره، وكتجي هاد سميتها بالعربيه ما نقدرش هذه هي باش كتحطها اون فيت هنايا. بون هذه كتجي غنوريكم هنايا في سوني، كتجي هنا لتحت اي ابخي خاصك تيكيليبري هنايا. دونك باش تيكيليبري عندك 3 زاكس اللي خاصك تيكيليبري فيهم. ماشي قلت لك سا برون دو طون في الاول. غادي نوريكم ابخي ولا غادي نوريكم في انستغرام الا بغيتو تدخلوا عندي الانستغرام تشوفوها في شي ستوري. بغيتو تشوفوا دي فيديو، بغيتو تشوفوا كومون سا سباس في الخدمه وكذا، هاد الشيء غادي يكون في البارتي الثانيه. دونك لافونتاج اللي نقدر نقول لكم ديال رونينغ اس، ديجا ملي كتشدها كتعرف راسك انك هاز شي حاجه صحيحه، شي حاجه دو كاليتي. دونك فلوسك ما مشاوش في فابور. بور لي كونكورون ديالها في المارشي كاينين بزاف، ملي كتهزها ولا ملي ديجا في الشده الاولى ما هاش شي حاجه دو كاليتي، كتحس براسك انها غير مديباني غير مضمق. كيف ما قلت لكم سي فاسيل، صغيره خفيفه، لا باتري ديالها 12 ساعه. ما كاينش شي واحد اللي يقدر يخدم بها 12 ساعه، يعني ديجا تورناج كتكون فيه ساعه ساعتين، ماشي الا كان كاع متابعه ساعه ساعتين. ابخي حتى الغدا ولا تقدر تحطها في الشارج. دونك ديجا كتوريك هنا باش تعرف ليطا ديال الباتري فيها شرطه وحده، دونك خاصها تشارجا. انا ديجا خدمت بها با مال دو فوا وكان زعما كنعرف مانيبيوليها، مي عمرها كانت ديالي، كانت ديال الخدمه كنخدم بها، مي عمرها كانت ديالي. دابا غادي يكون عندنا الامكانيه اننا نديرو بزاف ديال لي فيديو، بزاف ديال لي تكنيك. نقدر نشرح لكم ابري لي موفمون اللي تقدروا ديروا بها تو سكي سينيماتيك. لو بري في المغرب تقريبا ما بين 7500 حتى ل 8000 درهم، سا ديبون الشطاره ديالك. كاين قلت لكم الكيت اسونسيال رخص منها، علاش؟ حيت ما فيهاش هذا الموتور ديال الفولو فوكس، ناقصين فيها كلكو اكسسوار ولا كلكو كابل، مي هادشي ما كيشونجيش زعما الكاليتي ديال ليماج ولا كذا. ديجا سكي اسونسيال في هادشي كامل هو كو ليماج ولا الفيديو ريست ستابل، مي داكشي الاخر كيبقى بلوز او موان. وداكشي تقدر تشريه ابري، زعما الا ما كانش عندك ديك 500 درهم زايده ولا ديك 600 درهم زايده تقدر تشريه ابري. اس
بور لا تاي. دونك ديجا في ترونسبور ما غاديش تلقى مشكل، تقدر تهزها، تقدر تحطها في الطوموبيل غير حدا رجليك. بور لا فاليز ديال الام غادي نشوف الا لقيت لكم شي فيديو غادي نحطها لكم باش تعرفوا فريمون لا ديفيرونس اونتر هاد رونينغ وبين الام. دونك تريبود، باتري، جيمبول هنايا، الفوكس ويل هو هذا 3 كيلوغرام تقريبا في الحموله ديالها. دونك لا ديفيرونس اونتر ليسونسيال وستاندار شفناها. هذه اللي عندي هي ستاندار، مي ليسونسيال رخص منها ديجا. بارفيت بور لي فيديو، بور تو سكي فيلم ميكينغ. صراحه اكسسوار ولا ما نقدرش نقول لك اكسسوار حيت شي حاجه اللي فريمون تري امبورطون في لا فوتوغرافي ولا في لا فيديوغرافي بلوتو، ما غتندمش عليه. فلوسو ما كيمشيوش فابور. دونك اون فا كونستاتي ابري لا كاليتي ديال لي فيديو كيفاش غتولي، ستابيليتي، بزاف ديال الحوايج غادي تطور ان شاء الله في لاشين ولا ميم سور انستغرام. الا كنتو كتدخلوا عندي في انستغرام ولا ميم في لي بروجي اللي كنخدم. ديجا كنخدم بها في لي بروجي، مي كيف ما قلت لكم ماشي ديالي، مي هادي ديالنا كاملين. في الفيديو الجاي ان شاء الله ونشوفوا لا ديفيرونس بين هادي وبين دوطخ كونكورون، ولا بلاش هادي ولا بلا هادي. دونك غادي يكونوا بزاف ديال لي زيكزامبل غادي تعرفوا مزيان لامبورطونس ديال ان اكسسوار بحال رونينغ اس في الخدمه ديالكم. دونك هادشي غادي يسهل لكم بزاف بعدا ديجا. ولافونتاج اللي فيه على لي زوطخ كونكورون ديالها هو هاد لو موتور اللي هنايا. دونك ديجا هاد لو موتور هابط شويه، تقدر تشوف الكاميرا ديالك. بور دوطخ دابا هادشي ما كاينش بالعربيه باش نعرف. بالنسبه لشي جيمبال اخر، جيمبال غادي كيجيكم هاد الموتور هنايا. دونك ديجا ما تقدرش تشوف نتا شنو كتصور، تصور ودير بحال هكا ولا بحال هكا. مي هادشي كامل ديال البراتيك غنهضروا عليه ان شاء الله في الفيديو الجايه. دونك ميرسي بوكو، طولت عليكم في هاد لا فيديو، سمحوا لي بزاف حيت ما كنلقاش الوقت فين نصور، او ميم مع الخدمه وكذا كيجيني شويه هاد لو كونتاكت بيني وبين الكاميرا باقي شويه صعيب. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. خليت لكم الراحه وبقاو في ديوركم، والله يشافي جميع المسلمين وكاع الامه العربيه واي دوله في العالم كلها. مكرات زعما هادشي يدوز ان شاء الله من القلب باش ترجع الحياه كيف ما كانت وباش المهم خليت لكم الراحه. تصبحوا على خير.